بسم الله الرحمن الرحيم. البيبانتين حلقة جديدة من عرف. البيبانتين بيعتبر من الحاجات القديمة جدا اللي موجودة في السوق. هو الشركة بتاعته اسمها شركة باير، شركة ألمانية. الشركة كل فترة بتبدأ تطور المنتج بتاعها وبتنزل منتجات تانية. فالنهاردة خلونا بسرعة كده نعرف أنواع وأشكال البيبانتين اللي موجودة من عرف. أنا عمرو بكر ويلا بينا نبدأ. يلا بينا. المادة الفعالة في البيبانتين مادة اسمها ديكسابانثينول. الديكسابانثينول ده مشتق من فيتامين B5، والفرق ما بين البانثينول والديكسابانثينول ان الديكسا فعاليته اكتر واكثر نشاطا، وبيخترق وبيقدر يخترق طبقات الجلد وبيتركز فيها، وعشان كده بيدينا نتائج افضل وبيساعد على تجديد الخلايا وبيساعد في عمليه الالتئام. طيب هل الديكسابانثينول موجود في كل منتجات البيبانتين؟ هقول لك لا، في حاجات هنلاقي ان موجود فيها ديكسابانثينول وحاجات موجود فيها البانثينول على حسب الاستخدام. بس افتكر معايا ان هو الديكسا اكثر نشاطا، بيخترق الجلد، بيساعد على الالتئام وبيساعد على تجديد الخلايا احسن من البانثينول. البيبانتين اللي موجود في السوق دلوقتي عندنا 7 انواع، مش نوع واحد، عندنا 7 انواع. خلونا بقى سريعا عشان الفيديو ما يطولش نعرف هم ايه واستخداماتهم ايه وايه التريكات اللي فيهم او ايه المواد الفعاله اللي فيهم. اول نوع معانا هو البيبانتين بروتكتيف بيبي اوينتمنت، اللي هو باين في الصوره معانا دلوقتي. المرهم بيكون سميك، نسبه الدهون فيه بتكون عاليه، لما بتدهنه على الجلد بيكون طبقه من الزيت على المنطقه اللي بره، وبيمنع الجلد ان هو يفقد الميه اللي جوه، فبالتالي بيساعد على الرطوبه. المرهم بيستخدم في علاج ايه؟ في علاج حالات التهاب الحفايض. بيستخدم مع كل مره بنغير فيها الحفاضه للبيبي. بيستخدم مع التهاب النبل كراكنج، مع التهاب الحلمه للسيدات، حلو جدا. لكن يفضل لازم نغسله قبل ما نرضع البيبي. تمام؟ ده كان الاستخدام الاولاني اللي هو للبيبي اوينتمنت. النوع الثاني اللي معانا هو البيبانتين مويسترايزنج كريم. الكريم ده اخف كريم، يبقى اخف من المرهم، والتركيز ما فيهوش التركيز العالي بتاع الزيوت والدهون، علشان كده امتصاصه بيكون افضل، وبيستخدم على الوجه وبيستخدم على الجسم. بيستخدم في اي حالات يا دكتور عمر؟ هقول لك، بيستخدم في حالات حروق الشمس، احمرار وجفاف الوش او الكوع او الرجل، يعني عن الجسم بشكل عام. سعره تقريبا كام؟ سعره 32 درهم، وحجمه بيجي ايه؟ 30 جرام. طيب النوع الثالث هو البيبانتين لوشن. اللوشن طبعا اللوشن يبقى اخف من الكريم، اللي هو اخف من الاوينتمنت المرهم يعني. طيب الملمس شبه الجل الخفيف كده، سهل جدا في الاستخدام والفرد على الجسم او على الاماكن الكبيره. بيستخدم للناس مع التعرض للشمس، لوشن يستخدم بعد الشمس علشان يهدي الاحمرار والحرقه. بيستخدم كمرطب للجسم كله بعد الشاور للناس اللي عندها جفاف او عايزه تحافظ على جسمها رطب. بيستخدم للناس بعد جلسات التقشير وبعد جلسات الليزر علشان يهدي من الحرقه. بيستخدم مع الناس اللي بتعمل زراعه للشعر علشان يهدي الموضوع بعد زراعه الشعر. تمام؟ العلبه بتيجي فيها 200 مللي، سعرها كام؟ 75 درهم. النوع الرابع معانا هو البيبانتين بلس ووند هيلينج، اللي هو كريم اللي هو للجروح والحروق. بالاضافه على انه بيحتوي على الديكسابانثينول، بيحتوي على ماده ايه؟ على ماده الكلوروهكسيدين. وماده الكلوروهكسيدين دي بتعتبر مضاد للبكتيريا، وبتستخدم ايه؟ بتستخدم مع الجروح والحروق، بيطهرها وبيمنع العدوى. وفي نفس الوقت الديكسابانثينول هيساعد في عمليه ايه؟ ترطيب وتجديد الخلايا، ويساعد على سرعه التئام الجروح. يبقى انا هنا عملت ميكس حلو جدا. سعره قد ايه؟ سعره 27 درهم، العلبه بتيجي 20 جرام بس. النوع الخامس معايا هو البيبانتين سينسي ديلي، اللي هو ده. طيب عارفين مقوله الوقايه خير من العلاج؟ بالظبط. ده بيحتوي على البانثينول وبيحتوي على البريبيوتيك. البريبيوتيك اللي هي ايه يا دكتور عمرو؟ اللي هي غذاء البكتيريا النافعه. طب ايه اللي جاب البكتيريا النافعه بقى هنا؟ هقول لك، اصبر بس. البكتيريا النافعه لو شرحت في فيديو البروبيوتيك، شرحت ان البكتيريا الجافعه في كل جسمك وعلى كل الجلد. في بكتيريا نافعه على الجلد، انا لما اغذي البكتيريا النافعه دي اللي يحصل؟ يبدا تحميك اصلا وتبدا تخلي الجلد يبقى بشكل صحي اكتر من الاول. فنقدر نقول ان الكريم ده بيشتغل على سطح الجلد، يخليه سطحي، لا يخليه صحي ويخليه رطب، والبكتيريا النافعه بتشتغل كخط دفاع كويس جدا جدا جدا.
طيب بيستخدم في الاستخدام اليومي مع الاطفال والكبار، للناس اللي ممكن يكون عندهم تحسس من انواع تانية من المستحضرات الطبيه، الناس اللي ممكن تكون معرضه للجفاف او معرضه للاكزيما، فممكن يستخدموه بشكل يومي ما فيهوش اي مشاكل خالص. النوع السادس معانا هو البيبنتين السنسيديرم كريم. العلبه 50 جرام، سعرها بكام؟ 59 درهم يا مؤمن، 59 درهم. طيب الكريم ده معمول بتركيبه حلوه كده، مضاف معاها حاجه كده شبه السيراميد، والسيراميد ده زي احنا بنقول عليه كده في لما بنيجي نشرح الحاجات، السيراميد ده عامل زي الاسمنت اللي بيعملوا بيه الخلايا بتاع الجلد، هو اللي بيثبت خلايا الجلد، في حاجه مهمه جدا. بيكون دورها مهم جدا ان هو يعالج الجلد التالف والجلد المعرض للتهيجات زي الجفاف والاكزيما، فبيكون حلو جدا. وكمان للناس اللي هي طبعا اي حد عنده اكزيما بيبقى صعب جدا ان هو يستخدم حاجه من الحاجات العاديه او الحاجات اللي بتكون مضاف معاها روائح او اي حاجه تانية ممكن تسبب اصلا هي نفسها تهيجات للجلد، علشان كده يمكن يكون سعره شويه اغلى من العادي. اخر حاجه معانا وهو البيبنتين الانتي سكار جل. سعره كام؟ 120 درهم. للقد ايه؟ لل20 جرام. عباره عن بانثينول مع سيليكون. لو تفتكروا من الاول انا قلت لكم ايه؟ انا قلت لكم ان في حاجات هيبقى فيها ديكسابانثينول وحاجات بانثينول. انا عندي هنا اللي فيه بانثينول في كام نوع؟ في نوعين صح؟ قولوا لنا في التعليقات في كام نوع فيهم بانثينول وكام نوع فيهم ديكسابانثينول. تمام؟ ده اللي كان مركز. بيستخدم في علاج ايه بقى يا سيد رامي؟ بيستخدم في علاج ايه؟ الندبات. يعني الندبات، خلينا نفهم كده الندبات كده، لما بيكون عندك جرح او حرق، الجسم بيحاول ان هو يفرز الكولاجين. طبعا الكولاجين وحاجات تانية بتبدأ تعمل شبكه كده تبقى على الجرح. الشبكه دي بتكون منفسه فبتطلع الميه بتجف، فتلاقي الندبه نفسها جفت لفوق كده فعملت مكانها السكار. الكريم ده ايه دوره بقى، او عامه ايه دوره في الحته دي كلها؟ الكريم ده بيجي كريم وبيجي من تحت كده فيه رول، الرول ده بتعدي عليه عشان يكسر الخيوط بتاع الكولاجين دي، وبالتالي يسمح للبانثينول ان هو يخش ويرطب المكان، فلما يرطب المكان يساعد تاني على موضوع الالتئام، يساعد تاني على تكوين الخلايا ترجع تلتئم. طيب انا لما كسرت لازم اعمل حاجه، لازم املى الفراغات. فاملى الفراغات بايه؟ املى السيليكون. السيليكا بتبدا تخش في الشبكه دي، تبدا تخش جوه وتبدا تقفل الفراغات، تقفل المسامات. لما اقفل المسامات امنع تبخر الميه اللي موجوده جوه الجلد انها تطلع بره، ابدا احافظ بشكل اطول ان هي مرطبه، فتبدا تعالج نفسها. الجسم محتاج ميه ومحتاج رطوبه ودهون علشان يبدا يكون نفسه من اول وجديد، وهو ده اللي انا بعمله. يبقى انا بكسر الندبات، بكسر الكولاجين اللي موجود ده الناشف اللي فوق ده، وبساعد ان انا اكون كولاجين من جوه وابدا التئم من جوه علشان تبدا تودي لي شكل الندبه اللي عندي. والرول ده يمكن كان شبه الديرما رولر اللي اتكلمنا عنه زمان. طيب احنا كده خلصنا كل البنتين اللي موجود في السوق حاليا لحد ميعاد تصوير الفيديو ده. قولوا لنا انتوا اي نوع من البيبنتين استخدمتوا، يا ترى كان ليكم تجربه حلوه وحشه مع البيبنتين، وهل كنتوا تعرفوا ان في 7 انواع من البيبنتين موجودين في السوق، ويا ترى ايه الحاجات اللي موجود فيها بانثينول وحاجات موجود فيها ديكسابانثينول في الحاجات اللي احنا قلنا عليهم. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من عرف.